ستاد هذا ماشي ستاد. السلام عليكم، بعد اذنك اذا يعني خليهم ما يهضروا، هذا ماشي ستاد هذا. ها؟ شنقول دار عندهم شنقول إيه. هذا ماشي ستاد هذا. مش ستاد. ماشي ستاد. رجلنا ستاد هذا. يقولوا لنا. ماشي خساره، ماشي خساره، ان شاء الله. ان شاء الله مساكين. Alors. معليش يا رئيس. تفضل. السلام عليكم، مرحبا بك. رئيس البلديه الاخر، واش برمجتوا لنا هذه النقطه؟ واش كاين؟ واش برمجتوا لنا؟ باش نشوفوا في soit montage financier soit. ان شاء الله. السلام عليكم، مرحبا بك كما قال لك في بلادك الناظوره، بلاد سهاري. شوف بلادنا حنايا فيها مقومات بزاف بزاف، غنيه كما قال لك، رعويه فلاحيه بامتياز. البلديه هذه لها شرف ان جاء هو بمدينه مردش اول قريه فلاحيه مخصوصه بزاف. نبدا لك بنقطه، عندي ثلاث نقاط نقولهم. النقطه الاولى متوسطه، سيد الرئيس، كنت تشوفها في ست اقسام ب 14 15. Normalement. شنو هذا عندهم الثانويه؟ ثانويه. الثانويه بصح متوسطه، متوسطه زي التفاس. اسمع لي. احنا المهم نوصلوا لك اسمع اشغال. لي درك، واحد يدي ابتدائيه، واحد يدي متوسطه، واحد يدي ثانويه، واحد يدي طريق، واحد يدي هذا هو، باش ما نكررش السؤال هذاك اللي كرهته منه هذوك. هنا كاينه ثانويه، هذا هو. ان شاء الله، هاي زيد. النقطه الثانيه. كي نقول اسمع لي، بلديه ناظوره. بلديه الناظوره. شي قال غدوه، قال الوالي جا في ضايه الترفاس وقلنا عندكم ثانويه. لا لا، نهضروا التراب البلدي، احنا بلديتنا كامله، احنا بكل دواوير هذه 16 زيد، دوار. زيد. النقطه الثانيه، كما ماذا الترفاس بسبه الواد هذيك، شغل درتونا بلوكوتينا، شغل حبستوا الامور، القطاع الصحي هدرتوا عليه اليومين هذا، ترميم البلديه. الوالي السابق. الوالي السابق، معليش، احنا ما يهمناش الوالي السابق، احنا ما يهمناش. بالنقطه باش نتبعوا. الوضع الصحي، احنا الوضع الصحي دي اس اللي عندنا بي حنايا. دي اس بي، مدير الصحه. العياده اللي عندنا حنايا قفصه زلاميت، والله لا قفصه زلاميت، راك ولد المنطقه وتعرف، راك فاهمني. ترميم تاع البلديه والله غير تدخل تحشم، وال ménage مصلح. اسمح لي كمل، خليني نكمل النقطه الثالثه. والنقطه الثالثه، البلديه هذا عاونوا الرئيس تاعنا، عاونونا باللي تاكل قطاع كاع قطاع تحاولوا ديروها. وكاين واحد العناصر 30 واحد تاع المستثمرات فلاحيه راهم من عندهم 11 سنه. 2013. سنين كيتشارج، هذا واحد منهم. انا معلق منهم من 2013. تاع الاستثمار كيعطيهم 10 هكتارات، 10 هكتارات سيني ودير كيتشارج. كيتشارج هادشي. الى يومنا هذا قاعدين مساكين، ما استفادوا، ما شغل قعدوا معلقين بارك الله فيك. هذه هي. مرحبا بالوفد اللي معك، رئيس جمعيه النجم الرياضي السحاري لكره القدم، بلديه الناظوره. النجم الرياضي؟ السحاري. ايه. لكره القدم. سيد الرئيس، هذا الملعب احنا رحنا شحال من خطره لمدير الشباب والرياضه، المشكل كي نروحوا فما يقول لك ودي روح ما تزيدش تهضروا على الملعب. احنا ما عرفناش المشكل وراه. سيد الرئيس، l'équipe تاعنا كتلعب في الجهوي، رجع دروك راه في عامين من اللي حبست. علاه؟ تروح تلعب في ملاعب اخرى جواريه يقول لك خلص. احنا البلديه تعطينا 3%، مشكور السيد الرئيس كان يدعمنا. المشكل ما كعارف النقل والمصاريف تاع الاطعام، لقينا مشكل حبسنا كرة القدم، لكن عندنا نوادي اطفال صغار هم يلعبوا لهنايا. احنا سيد الرئيس المطلب تاعنا هو الوحيد الملعب هذا. شوفوا فيه عندنا هذا هو المتنفس، هذا هو المتنفس تاع البلديه. نكمل شوية، نكمل المتنفس تاع الشباب. déjà كشتهم سيد الرئيس، جايب سروال وجاي راح يلعب، وين يلعب؟ في التراب. راك تشوف حتى هذا السيكس اللي هنا مشكله، مشكله كبيره. شوف فيه تاع قسني يجوا يلعبوا هنا الرئيس، تاع بسباس يجوا يلعبوا هنا، تاع واد سلم خطرات يجوا يلعبوا هنا، تاع الناظوره. اش معناتها نقص الملاعب؟ عندناش ملاعب جواريه، ما كانش. بالعقل برك، parce que الستاد هذا المبلغ تاعو ما نكذبش عليك نقول لك باللي نقدروا نتكفلوا به. معليش نشوفوا احنا ندرسوا، لانه درك تقريبا رانا صيف، فوتنا 6 اشهر من التسيير، ماي جوان ندخلوا في السداسي الثاني انطلاق المشاريع. مش درك اللي نسجلوا مشاريع، مشاريع تتسجل في ديسمبر، في نوفمبر، في دوت. معليش اقتراح يؤخذ به، نشوفوا ان شاء الله. ولكن est-ce que كاين نقص تاع ملاعب جواريه؟ نقص مش غير نقص. شحال عندكم من ملعب جواري هنا؟ زوج. واحد. عندنا زوج، اسمح لي، عندنا زوج، عندنا واحد هنا وواحد في الناظوره. تاع الناظوره راه في حاله كارثيه، وهذا راه فاتو كاع، ما كاينش، ما كاينش. علاه؟ نقول لك علاه، من خدع التراب طلع، كنت تروح دروك داخل للعش تلقى التراب، هذيك الرمله هذيك طلعت، سما خطر على les joueurs. في الاخير بارك الله فيك.